الشتاء بيصور. بتصور ايه؟ تعالى يا ابن الناس. وانا عارف تعالى يا ابن الناس. انت عارف تعالى. يلا يا ماما بيصوروا صور كده الظابط اللي بيضرب واحده ست كبيره اللي بقولها ازاي والدتك يقول لي انت بنت وانا مش شايف يا واد يا نصر تعالى انا في الاسم يا ولد. انت يا حاج ده اللي قول لي يا حاج ايه قول لي قول لي ايه يا باشا؟ انا بصور اللي بيشتم الحاج، اللي بيشتم الحاج يا بيه. لا الكاميرا ما يصورش. يا عم التليفون اسمع الكلام، اسمع الكلام اللي بتعمله غلط. ايه اللي بعمله؟ انا بقول لك غلط. الموضوع ده مش انتهى. انا بقول لك غلط. الموضوع ده مش انتهى يا باشا. يطلع التليفون. الموضوع ده مش انتهى. والله كسرت. مش الموضوع ده انتهى يا احمد. الموضوع ده مش انتهى يا باشا. يا سيدي الله يبارك. يتكسر ايه؟ هتكسر لي التليفون عشان بصور الحقيقه؟